La passion تاعي هي la moto، l'amour تاعي هو la moto. J'aime la moto، c'est pas l'âge qui العمر يقول لك راك كبير la moto. Au contraire، كي تكبر تزيد تتعلم، تزيد تقرا. Jamais ب la moto صارت لي l'accident. Au contraire، بالسيارة في حياتي ما درتش dégâts عمري. كي نسوقها الناس عندهم زوج عينين، انا عندي ربعه. بسم الله الرحمن الرحيم. بن جمعة الحاج من ولاية الأقواط، رئيس المكتب الولائي للأكاديمية الوقاية ونعمل الطرقات. أنا الهواية نتاعي الدراجات النارية، مولا 12 عام هواية الدراجات النارية، ومن دركا راني مازال في الدراجات النارية، عندي قريب 70 عام. شوف، انا كاع الناس يرسبكتوني، واحد يكلاكسوني، واحد يصفق. الامن كي الدرك، كي الامن محبوبيه. اول moto اللي سقتها الدراجات النارية هذه في السبعينات، ماركة VAP، بعد سيمسون، بعد تيرو، بعد ما اسمها موبيلات قالمه، هذول كاع عقبوا عليا، كاع الموطوات عقبوا عليا. الخميس اللي قبله كنت في بوسعاده. الخميس اللي فات شتك. رحت خارج الوطن، تونس، بالدراجات BM R 80. بال R 80 BM درت ثلاث خطرات بورسي ولاية تلمسان، درت بال moto هونور asiatique، درت من الاغواط تيبازا la côte تاع البحر، من تيبازا ردني لمرسى مهيدي. واحد العامين ولا ثلاثة كان عيد كبير، يعني نعقلها كنت عيد كبير. تنرفزت، رفدت موطويا، لقيت روحي في تلمسان وقدوه العيد. هذه ما ندمش عليها، خاش كون قعدت في ذيك البلاصة تنرفزت هذاك، رفدت ال moto رحت. Moto لازم تحبها، هي تحبك. تحبها كيفاه؟ Tu respectes le code la route، les accessoires تاعها، surtout la tenue و le casque. هذه c'est une moto asiatique، ما نعرفش عارف كوريا ولا la Chine، je sais pas. قعدت قريب 2 ans ديمونتيتها، قاعد ديمونتيتها، j'ai démonté pièce par pièce، خليت ال moteur وال cadre. جاتني idée باش ندير لها la couleur militaire، خاش معول نشري Hercule، ما صبتش Hercule مليح. بعد دخلت في الفيسبوك la moto militaire شفتها، عدت نتبع la corde اللي اسمها، les sacoches اللي اسمها، بشوية بشوية، la plaque immatriculation تاع الاول، les antennes. كلمة j'arrive، كنت نخدم chauffeur routier، كنت نخدم في حسرمال في compagnie étrangère avec un frigo، وكنت ندير ravitaillement d'Alger sur حسرمل. تخصهم السلعة ملا j'ai une idée، درت في ال camion grand j'arrive، راني لحقت d'Alger حسرمل j'arrive، درت plaque هذيك j'arrive داخله في راسي، درتها في ال moto. عندي ثلاث ذراري وزوج بنات، كي رايحين شغل عرس. انا الصباح خرجت 6:30، طيبوا القهوة، bon voyage، bon retour، يفرحوا.